الله. نبدأ الفيديو بالصلاة على محمد وآل محمد. شباب تحياتي لكم وين ما كنتم، شلونكم، شخباركم؟ هذا صديقي يشارابي، صديقي واخوي، عنده جمباز مال طيور. هذا الجمباز مال طيور مالته راح نطبقكم هسه ونشوفكم الطيور. تمام. هاي الطيور العدة، هاي اكو بيهن فاتحن هنا من الحر، بني بيهن الصاية وبيهن الزواجل. هذا شلون زاجل، انا اضرب لكم زوم عليه شلون بطويرني بس ما بيحجون. فذني هاي التشيني، هاي همتك طيرة هنا تشينية هم حلوة، قرب لكم اياها وشوفوها. اعتقد بيها طخة، يعني هيك شلون الصورة طخة خفيفة. هذا هم زاز مشجر، زاز بسود. ذني زرق، ذني زرق. هذا الاسود راسه ابيض اكباش اسطنبولي. وهذني بالبرج الصايات. شوف بس فتحت الباب يردين يطلعن. هاي الطيور هاي كلها صاية، صاية اكو اويناك واكو مو اويناك. الاويناك يعني هذا اللي يلوت يمنى ويسرى وهيك، يعني يلعب بالجو لعب دقلات وهاي السوالف. اي هم عندهم هنا اكثر طير يلوت ويسوي هاي الشغلات معروف. يعني عندهم هذا مثلا الاحمر، هذا نوعية زينة، هذا من طوق ابيض يصير بيه. عندهم هذني السود هم اكو بيهن. هذا الاسود هذا اللي نزل تشوفوه، هذا هم نوعية نادرة ويعني غالي. هذاك البرصاصي كذلك، هذاك تمام. الابيض يعني هذا الابيض ساده، تشوفوا هذا الابيض الساده هذا نادر يطلع من عنده اويناك. هذا اللي يمنى يسرى يسوي بجنحه يمنى يسرى، نادر يطلع من عنده. هذا همينه ابو راس الازرق وذيل الازرق، هذا همينه عندهم هنا شلون تقول طيار. اما مثلا هسه عندكم هذا مطياره عادي، هذا باعوا، هذا مطياره عادي، هذا مطياره عادي يصير. ذاك العسيم هم مطياره يصير عادي. هذا اللي بصفه راس وذيل هم مطياره يصير عادي. الطيور بس دي تطلع. هذا احنا نسميه جمباز. البرج احنا نصيح له برج وهم يسموه كوميس. هاي الطيور باعوها شباب. هذا خوش طير، يصير طيار كلش. هذا مرة كمشت واحد مثل اني قصيته بطيته جنح كارثة بالمطيار. هذا خوش يطير، هذا مثل البخاري، هذا تشوفوه البحمر، هذا الرماني، هذا خوش يطير مطيار. هذا هيك مثل الدارسين، هذه مطيارة عادي. هذا الاخ هيك مطيارة عادي، هذا البحمر. هذا البصفار كذلك مطيارة عادي، نادر يجي بيه مطيارة مضبوط. بس المضبوطات صحيح هذني ايش نوعيات. هذا الاحمر. بعد ايش عندكم؟ هذا بخط الابيض ابو القصة العريضة. تمام. هذا البرج هنا هم مفتوح لهم. هذا الازرق، هذا شوفوا مصبغ. هذا ما زال مصبغ معناته طيار. عندكم هاي مثل البتة، هاي باعوها تشيكية. اشوف لكم سعرها ايش قد. يا شارابي شو نكدر؟ kaç?
دشي دمه هاي طيرة. يعني اذا اقول له طيرة مو اذا يقول لي ما اعرف، بس هي طيرة. طيرة هاي سعرها 40 ليرة. هاي بالعراق هسه ايش قد سعرها؟ هسه هنا 40 ليرة تطلع بالعراق تقريبا يعني بحدود ال 15,000 ايش تقريبا. شوف هسه هاي سعرها ايش قد. هاي قفلية عادية. شو نورمال كاتشبرة؟ هاي يعني قلت له نورمال يعني هاي عادية يعني مو تشيكية. وهاي قلت له هاي بيش تقريبا تشبه الكامش هاني. قال هاي ب20 ليرة. شو تقولون ناخذها شباب؟ هذا الظاهر الاقباش زاوج. هاي الشعلة. هاي شعلة لو صاحي. هاي زرقة. زرقة هاي. شباب نعتذر منكم انقطع التصوير. وين وصلنا؟ قلنا هاي زرقة. شوفوا هذا الازرق شلونه. زين هذا شنو بدي الابيض؟ شباب هذني احنا بالعراق نسميهم دماكش. هذني بالعراق دماكش. باحمر ذني طيرة. شوف هذا تعبان هذا. شباب هسه احنا ناخذ طير ما ناخذ شو تقولون؟ ها؟ هذا شنو هذا؟ هذا ازرق. ازرق هذا. نشوف هاي الاكباش. هذا همين فحل مقصوص. هذا يسموه اكباش. اكو يجيبي منه مريش، اكو يجيبي منه ساده. الساده اضبط من المريش يعني كرغبه وسعر. كرغبه وسعر. الساده لو عمره صغير شويه كان اخذناه. هو هاي طيره تشيكيه رايتها ب40. هذا بس كبير كبير كلش كبير. كان اخذناه هو هاي الطيرة. هذا همين خوش يطير مطيار. هذا الطير بس ينزل. بس يقولون شباب ناخذها هاي لو ما ناخذها؟ خاف مريضة. بس خلنا نتأكد من عندها. احسها مثل الهافتة. هو قال لي ب20. اقدر اخذها اقل من هذا السعر. والله هذا طلع برابطه الزاجل هذا 2015. رابطه مالته 2015 بس. خوش طير خوش طير. هذا الطير يسموه دونك. باعوا شباب هذا الدونك. هذا مريض يمكن خطيه. هذا على هالديزاين هاي
اكو بيب اسود وبيب هيك بطويرني على ماشي، واكو بيب بطويرني صافي، واكو باحمر، اكو باصفر. بس هذا خطيه مريض، هذا يسموه دونت. نفس الحط عندي قبل فتره البسود وطار. ناشر لكم اياه الفيديو انا. زين، وهسه راح نطلع احنا ان شاء الله، لان ان شاء الله صاحبنا يعزز داخل الجنة. الله الله، يقول هذا 10/10 هذا داخل الجنة. شوفوا شلون راح يبرجهن. بيتان ورده. لا قل له هذاك واحد هنا دورسنه، يقول لي عوف اخليه. شو خذ لي ورا اعتقد زاوج وماخذ له حله هنا. هادي كوميس هادي. هو اهم شيء طبب الزواج، يعني الزواج الوكحات طبب الزواج. يبدلهم وكيل. شباب تحياتي لكم وللجروب. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، والفيديو اللي قبله اللي انقطع تعذرون عنه، لان بالاخير انا احب اسلم عليكم بالبدايه، ومن اريد اخلص الفيديو هم اسلم عليكم، فذاك انقطع ما صار بنهايته سلام، فتعذروني شباب. تحياتي لكم. Nereden geldin? Nereden geldin? Kuşların dalgası. Her gün lazım geldim değil mi? Kafasına. ياكين. هاي مو عيد معزلين. اي فدي يقول جيت اني خطيت طيور جوعانات لازم انطيهن اكل وهاي. اي فهو شافني دا اصور، رتب نفسه، لبس المناظر يا شرابي. صار لكم الطيور شوف شلون فتح. عراق. Evet. Sen Irak'a gittin mi fotoğraf? He? Benim resim gittin mi Irak'a? Ne zaman? Şimdi. Evet. Yok ya. Vallahi. Arkadaşım. شلون واقف يقول لي هاي ويا من يعني دا تحكي، مو يحكي انا احكي عراقي عبالي احكي احد. قلت له هذا تصوير احد نزل للعراق. قال هلا يعني هاي شنو هاي ما ادري من الحكي هذا مالتهم. ايه هاي طلعهن حبه زرني وفتح هذني على مود يوكلهن. فقلت خلنا نرجع اصور لكم. هو هم قال لي هسه تقدر تصور لين طق المناظر ولين مالات الاللاويات وهاي السوالف. شوف هاي الطيور جاي تاكل. هذا هنا كله صايع، هناك وصايع. شوفوا تمام. يلا ابو القهوه قام يخاب، ما هذا يشتغل بالقهوه خطيه، ابو القهوه قام يخابره، فتعذروني شباب راح اروح هسه. تحياتي.